يا هلا بحبايبنا. هسه انا عرفت نفسي دا امشي على الطريق الصحيح بفضل الله. قولوا لي شلون؟ يعني من انسان يجيك من محافظه يتعنى، من يجي البغداد يتعنى الك، مو واحد هو، اكثر من مره صارت، ويصورون وياك ويطلقون صوره وياك صرت مشهور، راح ابوق الاضواء او اسرق الاضواء من بنين الموسوي. بس هاي يعني نعمه من الله، يعني من واحد يتعنى لك ويجيك وياكل يمك الايس كريم ويمدح مدح كلش قوي. يعني على الطريق الصحيح والحمد لله والشكر. هذا فضل من الله، هاي نعمه. بس انا والله العظيم كلش استحي، يعني اقول للعالم اصورهم واحكي وش شنو رايكم، وهاي كلش استحي، ما اريد احرج العالم، فاخجل من هاي الناحيه، كلش اخجل. واكو موضوع ثاني، موضوع الزعفران. الزبائن تسالني اشتغلنا الزعفران رحت عملت عليه ينباع بالمثاقيل. يعني تعرفون شنو بالمثاقيل؟ بالمثاقيل ينباع الزعفران. فقلت لهم شنو طريقة الزعفران؟ قالوا طريقة الزعفران يتفور شلون الشاي، وبالمي مالته يصير الطعم واللون. تعال جيب هذا مي وتخلي ويا الحليب، هذا راح يصير ثلج. فطلعت الشغله وين الزعفران الاصلي؟ هي هذا طلع طعم يخلونه. وانا دا اقول شلون اتصرفوا ب 500 وب 1000 يبيعون الزعفران. والله ما ادري، هو ينباع بالمثاقيل كلش غالي. يعني هيك فد شيء قليل ب 10000 دينار، كلش قليل. طلع العينتين يشتغلون بهذا. واحلى شيء هاي المطه، مطاه وصعدت لهنا. هذا لو يخلي طن حليب مثل مطه الموطه، هاي كثره الثعلبيه. كيلو حليب ويا 10 لترات مي هم تخلي لك المطه هيك لهنا توصل. بس انا ما اعرف، من سمعت بيه طعام ترددت بشغله. بس هو غالي، حتى الطعم مالته غالي. هذا الطعم مالته ب 100 ملم ب 7000 دينار. راح اجرب على كميه صغيره واشوفه، والله كريم.